السلام عليكم ورحمة الله. سميتو غنديرو واحد الدرس concernant mon rapport de conclusion sur les affaires pharmacia. الافير ديالها درت عليها واحد الريشيرش وغادي نقدمو ليكم باش تستافدوا، ويجي واحد النهار يمكن نرجع ليه حتى انا استفد منه. المهم لي فارماسي كي ديكلاريو لا تيفيا وإلا كان عندهم شيفر دافير ديالهم كيتجاوز 2 مليون درهم. الوغ هذه هي المعلومة الأولى، وبالتالي كتولي كتديكلاري شاك موا، ويمكن دير سميتو سيستم دونكيسمون، ريجيم دونكيسمون. هذه التصويرة الثانية فيها المارج بينيفيسير نورمال فورفيتير اللي كيطبقوه الكونترولور في الحال ديال الكونترول ديال الفارماسيا هو 15%. الصفحة الثالثة كتهضر على لي فارماسيان اللي راهم اكزونيري ولا ايشابي اكسكلي باش يديرو ريجيم فورفيتير ولا كما كان الحال دابا سي بي او، حيت سي بي او هو الفورفيتير. هنايا كيهضر على لوطو ديال التيفيا ديال الفارماسيان هي 7% بوغ لي برودوي فارماسوتيك. هنايا كيهضر على في حالة أن إنوفيسين باغية دير ترونسفير ولا باغية تقلب من صار بيرسون فيزيك باغية دير صار ولا باغية تبيع لي زابار ديالها، خص على الأقل تحتفظ بهم 4 عادي يمكن تبيعهم لشي واحد آخر، خصوصا ولا كانت بيرسون فيزيك ولات بيرسون مورال وباغية تبيع لي زاكسيون ديالها. هاد سميتو هاد الارتيكل هذا كيهضر على لا بلو فاليو كومون يل تاكسي بحال ما دار السيسيون لا سيسيون ديال الفارماسيوتيك ديال الفارماسيون ولا فون دورمون سميتو الفون كوميرسيال. هنايا كيهضر على لو طو دو كوتيزاسيون مينيمال كونسيرون شيفر دافير، هي كتبان بلي 0,27 0,25% pour les médicaments. كاين واحد الحاجة أخرى هنايا مثلا في هاد الصفحة كيهضر على comment on doit remplir la déclaration d'existence pour une pharmacie. هنايا كيهضر على pourcentage ديال لي تامبغ sur chiffre d'affaires ديال الفارماسي، chiffre d'affaires en espèces il est 0,25 comme le temps de cotisation minimale. هنايا كيهضر على سميتو على comment tu dois faire constituer une pharmacie ولا لا فورم جيريديك ديال الفارماسي. يكون عندك لوتوريزاسيون ديال وزارة الصحة
ومن بعد كتحترم كتجيب واحد اللوكال اللي بعيد على لي زوطخ فارماسي 300 متر. اون فول دوازو يعني الوازو كيطير مغاديش يتجاوز 300 متر. مزيان هاد القضية. هنا كيهضر لك على ما كومون اورغانيزي لي كونطابيليتي ديال pharmacien, comment on doit enregistrer les achats et les ventes, et aussi elle parle sur comment organiser les produits, ça dépend de leur TVA pour ne pas trouver des difficultés quand ils doivent en productif de la TVA ou quand ils dépassent leur chiffre d'affaires 2 millions. هنايا كيهضر لك comment je voudrais penser à l'activité fourniture pour le pharmacien. هنا كيقول لك الفارماسي باللي راها comme des autres affaires, il est taxable à partir de 2 millions de dirhams taxable à la TVA. Normalement, oui. هنايا كيهضر لك على parapharmaceutique, comment on doit constituer une pharmaceutique, une parapharmacie. كيقول لك هنايا il suffit de trouver un local et il n'a pas d'une autorisation spéciale là-bas. هنايا كيهضر على البارافارماسيوتيك. كيهضر على الشيفر دافير. Oui, tout à fait. هنايا كيهضر لك على المال بينيفيسيير نورمال ديال الفارماسي هو 30%. كيهضر على لي زوطخ مارج. هنايا كيهضر لك على que depuis 2005 les pharmacies devenues comme les autres activités commerciales. يعني هذاك سميتو هذاك كونفونسيون اللي كانوا دايرين الادمينستراتيف فيسكال مع الاورغانيزم ديال لي فارماسيا. لوغول ديال الفارماسيا ما بقاش، يعني باللغه السوقيه تحشات ليهم من 2005. ما بقاوش كيستافدوا من شي افونتاج سوبلومونتير. يمكن كانوا اكزونيري من شي حوايج، ولكن انا كنشوف سميتو غير راهم عاد كيستافدوا من شي حوايج. باغي اكزومبل حتى كيتزوجوز الشيفر دافير ديالهم 2 مليون نورمال لاكتيفيتي عاديه نورمال. غير كيتجاوز 1 مليون خصها ديكلاري تيفيا. هادي كتجاوز 2 مليون يعني سي ان افونتاج. وعاود لو طون ديال تيفيا 7%. C'est un avantage pour les pharmaciens, pour les médicaments. Il y a des autres produits exonérés, le lait de nourrisson,
بحال لي ميديكامون هي كاردياك دي مالادي كاردياك. هاداك سيتي ان افونتاج. واخا ندوزو لهنايا كيهضرلك عاود على لوطو ديال 7%. كنعاودو نلاحظو هنايا بلي لولي اون بودغ حتى هو راه عندو 7%، ولكن هداك لولي اون بودغ اللي كيبيعوه في الحانوت ماشي هي اللي كيبيعو لي نوغيسون في الفارماسيان. هداك اللي كيبيعوه في الفارماسيان راه اكزونيري. نرجعو فين وصلنا صاحبتي؟ وصلنا تجاوزنا هادو. تجاوزنا هادو تجاوزنا هادو تجاوزنا هادا تجاوزنا تا لي ميديكامون. هادي الكوتيزاسيون مينيمال. كوتيزاسيون مينيمال هي هنايا عندنا نص قانوني كيقولك 0,25%. الشيفر دافير ديالها يعني راه باين ملي ما غاديش يكون بزاف بالمقارنة مع الريزلتا، حيت كنقارنو الريزلتا كنقارنو الشيفر دافير لي كنقارنو لياس ديال لامبو سيغ لي ريزلتا، عاد كنقارنو الشيفر دافير في الكوتيزاسيون مينيمال، عاد كنختارو بيناتهم. وإلا خرجو من الكوتيزاسيون مينيمال ديال 3000 ولا 1500 هالسون ديال لي بيرسون فيزيك، كنختارو ديك الكوتيزاسيون مينيمال 3000 ولا 1500. هادي كونسيرنون لي زاكت ديال l'enregistrement pour les quittances de vente des médicaments par les officines sont exonérés de l'acte de l'enregistrement. هنايا كيبين لينا لولي ديال لي سبيسيو بور لي نوريسون راه اكزونيري بحال لو با بحال. هنايا كنعاودو نفس الشيء. هنا كيبين لك كيقولك الكولاج est le mot qu'on utilisait dans داك يعني كيوقع شي مشكل في لا كونطابيليتي كيكون الكولاج اما زيادة اما نقصان في لي زاشا. هنايا فوقاش كيكون شيفر دافير ريال كتر من التيوريك، التيوريك كتر من الريال كيكون الروميز الكولاج هادي يعني شي حاجة كتنقص من الشيفر دافير. فوقاش كيكون زيادة كيكون دي زاشا نون فاكتوري. دونك ليكار ولكن لي زاشا نون فاكتوري باغ ليكسيدون سي با باغ لو بيس. هنايا كيقولك لي فاكتور كي ديغرادون لو سوي دو كونطابيليتي. ديغرادون يعني كيهبط لو سوي دو كونطابيليتي. ميز كريدي سيغ ستوك. كاين دي فاكتور كي اوبتيميز لا مارج ولا الشيفر دافير. لا ميم شوز جيستيون دي ستوك بانيز دي غوميز. المهم هنايا كاين شي حاجة هنايا كيقولك سميتو كيهضرلك بلي لي مالادي كرونيك سونت اكزونيري دو لا تيفيا. هنايا كيهضرلك على سميتو على لي كوفيسيون ديال لا مارش.
هنايا كنجيو كنشرحو الطريقة ديال كيفاش كتأدي لوفيسين، كتجبد ديك التيفيا كديكلاريها كون il dépasse 2 مليون، chiffre d'affaires dépasse 2 مليون. هنايا عندنا اكزامبل ديال ان فابريكونت ولا شي زلوكورسيست ولا الفابريكونت. سميتو عندنا مثلا البخي دو فابريكاسيون اور تاكس هو 100، كيزيد عليه لا مارج ديالو الفابريكونت، يعني في هاد الحالة 1% هو زادو، كنضربوه سميتو في 7% هداك المارج اور تاكس، هداك لور تاكس اللي فيه المارج وفيه سميتو فيه الشيفر دافير اون جينيرال. سميتو ماشي لا مارج، نورمال هداك سميتو راه حنا كنهضرو على سميتو على سميتو البري اور تاكس اللي كيبيع الفابريكونت. البري اور تاكس هو 10 هو 110 فوا 0,07 يعطينا 7,70. هادشي شي لو فابريكونت. ولا جينا نشوفو شي لو فارماسيان اللي عليه كنهضرو، غادي سميتو يضرب داكشي في الكوفيسيون ديالو، غيعطيه لور تاكس، غيضربو في 7%، غيعطيه المونطو ديال التيفيا ديالو، غينقصو من داك التيفيا اللي عطاهالو الفابريكونت، عطاهالو سيغ بياس سيغ اون فاكتور، ينقصها غتعطيلو لا تيفيا دو اللي غادي يعطي للدولة. هادشي فيه بزاف ديال الحوايج، ولكن راه اختارت لكم ما قل ودل.